بعدها مستمرة وموديلاتنا الحلوة لاطفالكم الحلوين بعدها مستمرة. اليوم سوينا لكم تخفيض على هذا ال section كله ب 20% على كل قطعه تشتريها. تعالوا هاي اشوفكم جمال هاي البوديات الحلوة، شوفوا ايش قد حلوة ولطيفة، خامتها تجنن. طبعا سعر هاي القطعة 5.5 بس، بعد التخفيض يصير سعرها 4.5، توفرت بعده قياسات. تعالوا شوي خل احكي لكم عن هاي البرمودات اللي تكون بهالشكل، اللي توفرت بكل القياسات بسعر 11,750، بعد التخفيض يصير 8.5 بس. توفر بعدة قياسات، وهاي هنا مجموعة من الالوان. 9.5، sorry اعتذر، 9.5 يصير. تعالوا شوفوا لي جمال هذول النقشات الحلوة من البوديات، هذني كلهن صارن على 4.5 بعد التخفيض، قياساتهم متوفرة. هذا منسق وياي مو طالعين فيه، حنروح للسفره. جمالهم كلش حلوات، قياساتهم متوفرة. تعالوا شوفكم هذا اللون النيلي يكون بهالشكل. بنات اللي حيسالوني على فستاني الحلو هذا الراهي، اكيد متوفر عندنا بعده قياسات وبس بهذا اللون، اذا تحبوه اكيد تقدرون تطلبوه. تعالوا بعد اشوفكم مجموعة ثانية.